فيني ساعدك بشيء؟ حبيبي يا عم، بدي اعصبك معي، بس بدي افتح الدركسيون. يلا نحن الله لك معينك خلاص. شد من هونيك. مش الحال، مش الحال، مش الحال، يسلموا دياتك. بدنا خدمة أكبر. على راسي والله. فوق غصنك يا لبونا. أصحابك ونعم الأصحاب ونعم الرفقة. والله مؤدبين، احترام، شيء كثير حلو. مؤدبين. ليش وين شفتهم أنت؟ هلا هذا صاحبك كان عم ياخذ لك الموتوسيكل. ايه صاحبي. ما عرفش يفك الدركسيون، ساعدني فيه. اي دركسيون؟ اي موتوسيكل؟ لك موتوسيكلك اللي تحت. ما عندي اصحاب بسوق موتوسيكلات. الله. ليه؟ راحت الموتوسيكل، طارت الموتوسيكل. الحق عليك انت، لا حطيت له جنزير ولا مقفلة ولا شيء، الحق علي صار. كله تمام، خلي ابن مرة يدقروا للموتوسيكل. خلاص كله تمام، انت دير بالك. ها امان يا ريس، امان امان، روح روح يلا. يا اياد الكلب. شو يا بيي؟ عم بيعون زال على السريع. شو؟ كلب عم بيعون؟ يا الله بيعوض، الله بيعوض. يلا شيل شيل هاي. شيل شيل. دق له دق له. لك عم ندق. شوف شو صار له، شوف شو صار له. طولي بالك. ايه بيي؟ شو اياد بيي؟ شو مشي حال الموتوسيكل جبته؟ تمام تمام، الموتوسيكل قصة كبيرة خرافة. بدك تدير بالك هلا بي، الله يوفقك، ما فينا كل مرة طولي بالك، ما فينا كل مرة نشتري موتوسيكل يعني، فلسنا. اكيد يا بيي اكيد، خلص نجيب لي جنزير وقفل وما عليك. خلص يا بيي ما نجيب الجنزير والقفل، مش بحاجة. بيي اياد قوم طل لك طلع على هالموتوسيكل، هاي رابع موتوسيكل بنشتريه السنة يا عمي. ولا يهمك يا بيي ولا يهمك، حطيت لك عليه جهاز انذار. جهاز انذار؟ شو مفكر حالك عايش بسويسرا انت؟ قوم طلع لا. كيف شو هذا؟ هذا هو، هذا هو، هذا هو. عصاي عصاي عصاي. طيب الحقني بسرعة بسرعة. يا عجل عجل، مفتاح السيارة، مفتاح السيارة، مفتاح السيارة لك، عجل. نعم وين السيارة؟ اخذوها. ما بيعوض لك يا بيي، ما يكلك فكر، كله بيروح. نعم ورا. يد بيي. يا عم.